يهدف ريال مدريد لمواصلة انتصاراته في الدوري الإسباني عندما يحل ضيفا ثقيلا على أتلتيكو مدريد يوم الأحد المقبل في ديربي مدريد بالجولة السادسة من المسابقة. ومنذ بداية الموسم حقق ريال مدريد العلامة الكاملة في الدوري بفوزه في المباريات الخمسة التي لعبها ليعتلي صدارة الدوري الإسباني برصيد 15 نقطة بفارق نقطتين أمام حامل اللقب برشلونة. يدخل ريال مواجهة أتلتيكو مانشيا بفوزه على يونيون برلين الألماني بهدف نظيف في الجولة الأولى من دوري أبطال أوروبا. في المقابل يدخل أتلتيكو مدريد المباراة بعد تعادله مع لاتسي 1-1 في دوري الأبطال. وكان الريال تمكن من تحقيق الفوز على أتلتيكو مدريد في مباراتين من آخر 5 مواجهات جمعتهما بالدوري، فيما فاز أتلتيكو في مباراة وحسم التعادل مباراتين. يعاني الريال من غيابات مؤثرة في صفوفه في هذه المباراة، حيث يفتقد الفريق لجهود الحارس تيبو كورتوا وكذلك داني كارفخال وإيدير ميليتاو للإصابة. ويأمل الإيطالي كارلو أنشيلوتي المدير الفني للريال أن يتمكن فينيسيوس جونيور من اللحاق بالمباراة، حيث أكد في المؤتمر الصحفي الذي عقد عقب مباراة يونيون أن هناك احتمالية أن يلحق اللاعب البرازيلي باللقاء. وقال أنشيلوتي: إنه أحد أفضل المهاجمين في العالم، هو علامة فارقة. سيعود فينيسيوس يوم الأربعاء المقبل في مباراة لاس بالماس، دعونا نرى ما إذا كان قادرا على اللعب يوم الأحد المقبل في مباراة الديربي. سواء شارك فينيسيوس في مباراة الديربي أم لا، فإن أنشيلوتي يراهن على تألق لاعبه الشاب جود بلينغهام الذي سجل 5 أهداف وصنع هدفا في الدوري الإسباني، بالإضافة لتسجيله هدف الفوز على يونيون برلين في دوري الأبطال، بالإضافة لتألق فرانشيسكو غاريسيا الذي صنع هدفين حتى الآن. مهمة الريال لتحقيق الفوز لن تكون سهلة على الإطلاق، خاصة وأن أتلتيكو مدريد يعرف كيف يواجه الريال وأحرجه في العديد من اللقاءات، كما أن أتلتيكو الذي لديه مباراة مؤجلة أمام إشبيلية يقدم عروضا جيدة حتى الآن، حيث يحتل الفريق المركز السابع برصيد 7 نقاط جمعها من الفوز في مباراتين والتعادل في مباراة والخسارة في مثلها. رغم أن أتلتيكو لعب مباريات أقل من الريال في الدوري، لكنهما يتساويان من حيث الأهداف المسجلة، حيث سجل كل فريق 10 أهداف، مع العلم أن الريال لم يتلقى سوى 3 أهداف مقابل 4 أهداف تلقاها أتلتيكو. على الأرجح سيواجه الأرجنتيني دييغو سيميوني المدير الفني لأتلتيكو مدريد أزمة كبيرة في اختيار التشكيل الأساسي للفريق، خاصة وأن هناك عددا كبيرا من اللاعبين المصابين.